السلام عليكم. في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نكملوا الدرس ديالنا. مي قبل ما نكملوا الدرس ديالنا نسيت ما شرحتش واحد الحاجه مهمه هنايا. دونك قلنا في لا بارتي انفورماتيك بيان بارتي ماشين، يعني بارتي ماشين راك كديفلوبي ديك الساعه. دونك راك كتكري دي كلاس، ملي كتكري دي كلاس غادي تكري دي زوبجي. دونك ملي غتكري دي كلاس بيوس، كلاس شوفور، كلاس ايتيديون، كلاس بيلوت، كلاس بروفيسور، كلاس فورماتور، كلاس هادي. دونك ملي كدوز لا بارتي ديكزيكسيون، ملي كتيكزيكوتي البروغرام ديالك، يعني كتيكزيكوتي داك الشيء في ميموار. يعني كيف ما كنعرفوا حنايا ملي كتكون ديكلاري دي فاريابل وعطيهم دي فالور ou bien افيكتي لهم دي فالور، راه اون فوا كتيكزيكوتي هذاك البروغرام راه هذوك لي فالور كيمشيو للميموار و كيتستوكاو في الميموار. داكوغ. دونك نفس الشيء بالنسبه لهنايا. دونك هنايا ملي كنقولوا حنايا راه هذيك الميموار او بيان هذيك الميموار شنو كيكون فيها دي فالور. داكوغ. دونك نفس الشيء هنايا مثلا هنا كاينه اكس فيها 7 مثلا، هنا اكريك فيها 1، هنايا زد فيها كذا اكسيتيرا. دونك لا ميم شوز بالنسبه لهنايا. دونك ملي كتبدا تهضر على لا بارتي ديكزيكسيون فهاد لا بارتي، دونك هذاك لوبجي كيولي عنده دي فالور ديالو، او بيان راه هادوك لي فالور راه ديال داك لوبجي راه مشاو للميموار و تستوكاو. دونك هذا بالنسبه لهاد لا بارتي هادي. دابا نشوفوا على ملي غنوصلوا في لا كرياسيون ديال لي زوبجي غنوليو كنهضروا على واحد لوبجي، او بيان الفرق ما بين لا كرياسيون ديال لوبجي و لو نون ديال لوبجي ou bien la référence ديال l'objet. حيت كاين فرق ما بين هادشي. دابا نوصلوا ليهم ونهضروا عليهم. كونسيرنون لا بارتي ديال لونكابسيلاسيون، شنو كنهضر على ملي كنقول لونكابسيلاسيون؟ شنو هي الكبسوله؟ او بيان هي كتغشي، انك كتغشي او بيان كتغطي شي حاجه من شي حاجه. دونك هنا لونكابسيلاسيون يعني شنو كان اونكابسيلي، يعني كنغطي هادوك لي زوبجي، كنغطي شي حوايج ديال لا كلاس. دونك شي حوايج ديال لا كلاس كنغطيهم من شي حاجه. داكوغ. دونك مثلا عندي كلاس اوبجي، كلاس شوفور و كلاس بوس. دونك هاد كلاس شوفور كلاس بوس عنده لي بروبريتي اي لي ميثود. لي ميثود اي لي بروبريتي. دونك هادوك لي بروبريتي اي لي ميثود راه ملي كنقول اونكابسولي راه اونكابسولي او بيان كنرغروبي هادوك لي زاتريبي اي لي ميثود، كنجمعهم كنرغروبيهم و كنكاشيهم باش ما يكونوش عرضه او بيان يشوفهم شي واحد من برا كما كنقولوا حنايا. دونك اونكابسيليهم. دونك لونكابسيلاسيون شنو هي لو ريغروبمون ديال لي دوني بطبيعه الحال كل اوبجي عنده لي دوني ديالو زائد لي ميثود. لي دوني يعني كنقصد لي بروبريتي لي زاتريبي اكسيتيرا، زائد لي ميثود ديال هادوك اللي كنكري. دونك ملي كنعطي انا هادوك لي ميثود حتى هما راه كنجمعهم. دونك كنقول انا لونكابسيلاسيون، كنقول انا هذاك لوبجي راه كيكاشي هادوك لي زيليمون ديالو. هذا هو المعنى ديال لونكابسيلاسيون. داك لوبجي كيكاشي الكاش ces éléments. Donc capsuler c'est cacher ce qui est à l'intérieur de quelque chose. مثلا كابسولي هذيك التقديه عندك في الصاك تكون جاي كتكابسوليها، يعني كتكاشيها، كتغطي هذيك التقديه بداك الصاك او بهذاك البلاستيك او بهذاك داكشي اللي غتكابسولي بيان غتكاشي به. دونك هنا كنقول هنا لوبجي كي اونكابسولي هادو هما هاد لي ميثود اي لي بروبريتي او بيان لي زاتريبي. دونك لونكابسيلاسيون شنو هي لانديبوندونس دو كلاس، يعني كل كلاس كتولي مستقله بذاتها، استقلاليه ديال ذاتها. كل كلاس كتكون عندها لي بروبريتي اي لي ميثود ديالها، وهادوك لي زوبجي كيكونوا عندهم حق او بيان هادوك لا كلاس كتكون كتستعمل، يعني كيكونوا فيها غير هادو وهاد لي زوبجي او باردون هاد لي بروبريتي او بيان لي ميثود. ملي كنكاشيهم ما كيكونش عند شي واحد اخر على الاكستيريور ديال هذيك لا كلاس باش يستعمل ليا هادوك لي زيليمون ديال داك لا كلاس. دونك كنقول انا لانديبوندونس دو لا كلاس، شاك كلاس بوسيد هادوك لي دوني اي لي ميثود كيما قلت. دونك هذيك لا كلاس بوس كيكون عندها لي ميثود اي
les données ou bien les propriétés ou bien les attributs ou bien ou bien le regroupement des données et les méthodes. L'échange des données entre les objets qui sont créés, l'échange des données entre les objets. مثلا عندك كلاس بوس ممكن هاد لا كلاس بوس ممكن تكري منها بزاف ديال لي زوبجي كيما شفنا بزاف ديال لي زوبجي في لي زوتر فيديو بيان لي فيديو اللي دازو ان ممكن انك ابارتي من كلاس ممكن تكري بزاف ديال لي زوبجي دونك ابارتي من هاد لا كلاس بوس جو بو كريي بليزيور اوبجي دونك هادوك لي زوبجي كيتبادلوا هادوك لي ميثود و لي زاتريبي بطبيعه الحال دونك هادوك لي زوبجي اللي غادي نكريو تيب هاد بوس ils vont utiliser les éléments. Donc un objet, un objet, c'est l'instance de la classe. Un objet, c'est l'instance de la classe. A le droit de cacher un élément ou bien un ensemble de ces nombres. Capsuler, c'est cacher ce qui est à l'intérieur de quelque chose. Mais ملي كنوصلوا كيفاش غنكابسولي ou bien كيفاش غادي نكابسولي ou bien غادي نكاشي هذوك لي زيليمون اللي كاينين ملي كنقول لي زيليمون يعني كنقصد لي بروبريتي ou bien les attributs et les méthodes les propriétés ou bien les attributs et les méthodes donc comment l'objet غادي كاشي هذوك les membres ديال les éléments donc au moment de la création des objets on doit définir les choses qui doivent être cachées et visibles بحالاش مثلا ملي كنهضر على شي حاجه بريفي وشي حاجه بوبليك شي حاجه بريفي شي حاجه ديالك ما يمكنش شي واحد يستعملها يعني كنهضر على كتكاشي هذيك الحاجه ديالك مثلا كود بين ديال لاكارت كيشي ديالك و بوبليك شي حاجه كتكون فيزيبل تو الموند ممكن انه اي واحد يستعمل دونك كنبقاو نستعملوا هاد الطريقه ديال بريفي و بوبليك دونك بريفي انا شي حاجه كنكاشيها باش ما نشوفهاش واحد اخر و بوبليك انا هادوك لي شوز ممكن يشوفهم كلشي دونك لي مون بريفي دونك ملي تسمعني كنقول مون بريفي يعني راه كنقصد بها لي زاتريبي اي لي ميثود يعني ملي كيكون بريفي كنهضر على لامبليمونطاسيون وملي كنهضر على لي مون بوبليك يعني اي واحد ممكن يشوفهم يعني هادوك لي مون اللي هما بطبيعه الحال لي زاتريبي اي لي ميثود كنهضر على شي حاجه انترفاس لي انترفاس داكوغ دونك نوقفوا عند هنا نشوف بعدا واش مازال شي حاجه اخرى فوالا نكملوا هنا دونك هنا عندي واحد اكزومبل ديال كلاس ايتيديون دونك هنا غادي نبقى نديكلاري او غادي نكري لا كلاس ايتيديون مثلا كلاس ايتيديون بحال هكا كلاس لو نون ديال لا كلاس كتفتح بحال هكا وتسد لتحت وكتعطي لي بروبريتي et les types de chaque propriété et les méthodes donc les types des attributs ou le nom de l'attribut type le nom on a les méthodes d'accord نشوف شنو اخر وي l'encapsulation مازال ما ساليناش دونك ملي كنقول انا هادوك لي مومبر اللي هما لي زاتريبي اي لي ميثود سون دو تيب بريفي راه كنهضر على لامبليمونطاسيون وملي كيكونوا دي مومبر هادوك لي مومبر سون بوبليك كنهضر على شي حاجه اللي هي انترفاس هنا في هاد لابيل هذا ملي كنقول on ne peut pas dire une classe est un ensemble d'objets هادي راه كنا ديجا شفناها ممكن تقول ان une classe peut ممكن تقول بحال هكا une classe à partir d'une classe je peux créer ou bien instancier ensemble ou bien un ensemble des objets mais هنا جا قال لك on ne peut pas هنا mais on ne peut pas dire une classe est un ensemble d'objets même que donc lorsqu'on souhaite créer des classes on doit respecter l'encapsulation يعني
شي حوايج ملي غتكون كتكري لي كلاس، شي حوايج اللي هما بوبليك خليهم بوبليك، وشي حوايج اللي هما بريفي خليهم بوبليك بريفي بار. دونك هادوك لي زيليمون او بيان هادوك لي مومبر اللي هما لي زاتريبي اي لي ميثود، ملي غتكون مثلا كتكري لي كلاس لي زوبجي او بيان لي كلاس باردون، الحوايج اللي غتخليهم او بيان انت باغي تخليهم بريفي خليهم بريفي، والحوايج اللي غتخليهم بوبليك راهم ما تخليهم بوبليك بطبيعه الحال. هنا نسيت واحد النقطة أخرى. هنا لا بليبار ديال الناس ملي كيقولوا لك حنايا لنفترض ان هنا لا بليبار ديال الناس كيقول لك جو في utiliser مثلا les attributs de type privé، مي كيقول لك نعتبرهم بريفي، ولكن علاش بريفي؟ هنا في لورينتي اوبجي 95% ديال لي تيب ديال لي attributs sont de type بريفي. ما نبقاش نقول بريفي، نبقى نقول برايفت. وهنا اصلا علاش دارت هاد القضيه ديال بريفي و بوبليك؟ مثلا عندك لاكارت كيشي ديالك، وهذاك لاكارت كيشي ديالك فيها هذاك لو مود باس، وهذاك لو مود باس تو تيب بريفي. دونك باش نستعمل انا مثلا داك لاكارت كيشي ديالك، خصني ناكسيدي داك المود باس، بيان خصني ناكسيدي لداك يعني خصني ندخل لداك المود باس اللي هو الكود بين. دونك الا بغيت ندخل ليه عن طريق لو نون ديال لاتريبي، دونك في هاد لوكا هادي لو نون ديال لاتريبي غيكون بوبليك. دونك في هادي مشكل سي غراف انك تخلي، راه كارثه عظمى انك تخلي داك لي زاتريبي ديالك بريفي باردون بوبليك. دونك سي كوا لا سوليسيون؟ كيقول لك اسيدي ديما خلي هادوك لي زاتريبي دو تيب برايفت، ولي ميثود خليهم بوبليك. علاش؟ دونك هنايا هادو بالنسبه لي زاتريبي، وهادو بالنسبه لي ميثود. هنا كيقول لك اسيدي 95% ديال لي زاتريبي راه كيكونوا بريفي، وهنا كيقول لك 5% تقريبا ديال لي ميثود اللي تيكونوا بوبليك. علاش؟ لحقاش انت اللي دزتي الا بغيتي تاكسيدي لداك لي زاتريبي ديالي اللي انا دايرهم بريفي عن طريق، حيت ممكن تاكسيدي لي زاتريبي عن طريق لي ميثود. دابا نشوفوا هادشي. دونك الا دخلتي ليهم عن طريق لي ميثود، راه في هذيك اللوكا راه عندك الحق غير تشوف وغير تستعمل، ما عندكش حق تموديفي في المود باس ديالي او بيان تموديفي في داك النيميرو ديال لاكارت ناسيونال ديالي مثلا ولا. دونك هادوك لي زاتريبي اللي هما دو تيب بريفي ما عندكش حق تموديفي فيهم، ولكن عندك حق تستعملهم عن طريق لي ميثود. داكشي علاش لا 5% باردون، وهنا 95% ديال لي ميثود تيكونوا بوبليك، باش انني حيت الا استعملتي لي زاتريبي دو تيب بريفي ولي ميثود خليتيهم كاملين حتى هما بريفي، هنا ما غتكونش عندي لما انني نستعمل او بيان في البروغرام ديالك تستعمل هذوك لي زاتريبي او بيان تستعمل لي ميثود. دونك شنو كنخلي لي زاتريبي دو تيب بريفي، ولا بغيت نستعمل بلا ما نموديفي في لي فالور او بيان في ليطا او بيان في شي حاجه ديال لي زاتريبي، كنستعمل لي ميثود pour avoir accédé لهذوك لي زاتريبي pour les utiliser ou bien pour les نستعملهم مره اخرى بلا ما نموديفي فيهم. هنايا يعني هذه هي لا نوسيون ديال لونكابسيلاسيون. وهنا تيقولوا خصك يعني 95% ديال لي زاتريبي دو تيب بريفي و 95% ديال لي ميثود دو تيب بوبليك. داكور؟ دونك هذه كنت نسيتها حتى هي، حيت في بعض الخطرات كتدخل شي فيديو ولا شي حاجه ولا شي كتاب كتلقى كيقول لك لنفترض ان غنعتبروا ان هادو تيب بريفي، ولكن اشرح لي علاش خليتيه بريفي. دو تيب بريفي لحقاش هذاك راه سي ان اتريبي ديالي انا ما نخليش ليك لا ما باش تدخل داك لاتريبي وتموديفي فيه. وي تقدر تدخل ليه
ولكن غير تستعملو بلا ما تموديفيه. وكيفاش تدخل ليه؟ تدخل ليه عن طريق لي ميثود. دابا نشوفوا هادشي كامل ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله.